السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا ومرحبا بكم متابعين الأكارم. احنا حاليا متواجدين في منطقة بيلكدوزو. اليوم لدينا عرض فيلا للبيع، طبعا جنب البحر، وفيلا جديدة صفر، فيها مسبح خاص وأوتو بارك. ابقوا وياي نشوف تفاصيل الفيلا من الداخل. متابعين الأكارم، احنا هسه حاليا بالفيلا، آخر طابق طبعا، تراس. هاي البحر مثل ما تشوفون امامنا. هاي التراس كبير طبعا. فيلا 4+3، مساحة 400 متر. خلينا ندخل نشوف التفاصيل من الداخل. هنا عندنا صالون مثل ما تشوفون. هاي الصالون، هنا عندنا مطبخ، هنا عندنا حمام مع تواليت مشترك. راح نشوف باقي التفاصيل، ابقوا وياي. نزلنا تحت نشوف باقي الغرف. طبعا هنا عندنا غرفة النوم الأولى، هذه غرفة النوم الأولى. هنا عندنا غرفة زائدا حمام ماستر داخل غرفة النوم. هنا مكان لتبديل الملابس. هنا عندنا غرفة الغسيل. هنا عندنا غرفة النوم الثانية. طبعا فيلا جديدة صفر، قريبة على البحر، موقع بيلكدوزو. نفس الوقت عندنا دولاب مال ملابس. فيلا فيها 3 حمامات وتراسين كبار. هنا عندنا حمام مع تواليت مشترك. هنا عندنا غرفة النوم الثالثة. يا بالكون، هذه الإطلالة. هنا عندنا غرفة النوم الرابعة. شوف الإطلالة ما شاء الله، هذه إطلالة الفيلا. هنا عندنا المسبح مثل ما تشوفون. طبعا الخدمات الموجود في الفيلا، يوجد مسبح خاص مع ساونا مع حمام تركي مع أوتو بارك مع المسبح. ابقوا وياي نشوف باقي التفاصيل. طبعا نزلنا تحت على المدخل الرئيسي للفيلا. هنا عندنا المدخل. هنا عندنا الصالون مثل ما تشوفون، مساحة جدا واسعة ما شاء الله. هاي الصالون. طبعا صالون مباشر على المسبح مثل ما تشوفون. هاي المسبح. هنا عندنا المطبخ ايضا. هاي المطبخ. هنا عندنا حمام مثل ما تشوفون. هاي الحمام مع تواليت مشترك. ابقوا وياي نشوف باقي التفاصيل.
طبعا نزلنا تحت الطابق الأرضي اللي تحت البناء. هاي الصالون مثل ما تشوفون 4+3، 4 غرف نوم زائد 3 صالونات. هنا عندنا مطبخ أيضا. هنا عندنا حمام. هنا عندنا حمام تركي. هنا ساونا مثل ما تشوفون. مساحة الفيلا 400 متر، 4+3، وقريب على البحر، قريب على الخدمات وأسواق سوبر ماركت. تحياتي لكم جميعا.